بيحكي لنا قصة الحب المأساوية اللي بين القائد الروماني مارك أنطونيو وملكة مصر فاتنة كليوباترا اللي انتهت بانتحارهم هما الاتنين بسبب انهم مش عارفين يبقوا مع بعض، وان كتير عارفين القصة دي ولكن قليل اللي يعرف القصة السرية واللغز بتاع بيضة كليوباترا التالتة. بيقول ان في يوم زفافهم قدم مارك أنطونيو لكليوباترا 3 بيضات مرصعة بالجواهر، وكانت كل بيضة اجمل من التانية. وطول السنين والقرون اللي عدت دي الناس كانت بتعتبر حكاية ال3 بيضات دي اشاعة ومجرد قصة اسطورية. ولكن سنة 1907 في منطقة قريبة من القاهرة في مزارع لقى 2 من ال3 بيضات دي، وفي ناس بتقول ان البيضة التالتة مفيش حد لقاها لحد دلوقتي، وفي ناس تانية بتقول ان في حد لقاها وبدأوا في الحفر عشان يعثروا عليها ولكن فشلوا في ان هم يلاقوها. وبيبقى السؤال الاهم، فين بيضة كليوباترا التالتة دلوقتي ومين بيملكها؟ وهل هيجي اليوم اللي نشوف فيها ال3 بيضات مع بعض لأول مرة بعد اكتر من 2000 سنة؟ وبيقول ان بيضة كليوباترا الاولى معروضة في متحف اسمه سانت أنج